السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم الداعمة تيفي. في هذا الفيديو سنقوم بتصحيح التمرين الأول من الامتحان الجهوي لمادة الرياضيات لجهة الرباط سلا القنيطرة، وستجدون روابط تصحيح باقي التمارين في خانة الوصف أسفل الفيديو. قبل البدء لا تنسوا الضغط على زر الإعجاب والاشتراك في القناة تشجيعا لنا للاستمرار في نشر المزيد إن شاء الله. والآن لنبدأ. Alors, l'exercice 1, إذا هنا السؤال أو التمرين الأول. Les questions 1, 2, 3 et 4 sont indépendantes، يعني الأسئلة هنا هي أسئلة مستقلة. السؤال الأول. Alors, la question 1, résoudre les équations suivantes. Alors, on a trois équations, l'équation A, l'équation B et l'équation C. Voilà, on commence par l'équation A. Alors, 3 facteur x moins 1 égale 5 moins x. إذا نحلو هاد المعادلة هادي. دونك هنا غادي نقوم بالنشر. Alors, 3 facteur x moins 1, 3 fois x c'est 3x. 3 fois moins 1 c'est moins 3. Égale 5 moins x. إذا هنا غادي نجيبو هاد موان إكس لهاد الجهة، إذا غتولي عندنا 3 إكس ناقص إكس غتولي هنا زائد إكس، وهنا تساوي 5، هاد ناقص 3 غتمشي للجهة الأخرى تولي زائد 3. إذا 3 إكس زائد إكس هي 4 إكس تساوي 8، يعني إكس شحال كتساوي 8 على 4 واللي كيساوي لنا 2. وهذا هو حل هذه المعادلة. المعادلة الثانية l'équation 2 أو l'équation B x racine de 3 moins 1 égale x plus racine de 3. إذا هنا بنفس الطريقة غادي نجيبو الإكس لهاد الجهة، غتولي عندنا إكس جذر 3، هاد إكس غتولي هنا ناقص إكس تساوي هاد جذر 3 بقى هنا ناقص 1 غتولي للطرف الآخر تولي زائد 1. فوالا هنا غادي نعملو بإكس، إكس جذر 3 موان إكس، إذا غنعملو بإكس، إكس عامل جذر 3 ناقص 1 تساوي جذر 3 زائد 1. إذا إكس كم تساوي؟ كتساوي لنا هاد جذر 3 زائد 1 على هادشي هذا اللي هو جذر 3 ناقص 1. إذا هنا باش نحيدو الجذر من المقام غادي نضربو في المرافق، يمكن نديرو هنا تساوي. إذا هنا باش نضربو في المرافق ديال هذه هي جذر 3 زائد 1، إذا غادي نضربو الفوق والتحت في المرافق. إذا هنا الفوق عندنا جذر 3 زائد 1 غنضربو فاش؟ في جذر 3 زائد 1، جذر 3 زائد 1. التحت عندنا جذر 3 ناقص 1 عامل جذر 3 زائد 1. إذا لاحظوا أنني ضربت في البسط وفي المقام في نفس العدد اللي هو جذر 3 زائد 1. إذا الفوق غادي يعطينا هي جذر 3 زائد 1 مربع على كل مربع، وفي المقام عندنا متطابقة هامة اللي من الشكل ديالها هو أ ناقص بي عامل أ زائد بي، إذا اللي هي أ مربع ناقص بي مربع اللي كتساوي جذر 3 مربع ناقص 1 مربع اللي هو ناقص 1 تساوي. إذا هنا يمكننا نشروها، غتعطينا هي إذا جذر 3 مربع هي 3 زائد جوج في جذر 3 في 1، جوج في جذر 3 هي جوج جذر 3 في 1 كتبقى لنا دائما جوج جذر 3 زائد 1 مربع اللي هو 1 مقسوم على هنا قلنا جذر 3 مربع هو 3 ناقص 1 مربع يعني ناقص 1، 3 ناقص 1 هو 2، إذا على 2 تساوي. إذا هنا هذه 3 زائد 1 هي 4 زائد جوج جذر 3 الكل على 2، وهنا يمكننا نعملو ب2 الفوق غادي تعطينا تساوي 2 عامل، إذا هاد 4 راهي 2 في 2، إذا 2 هنا زائد هنا جوج جذر 3 غتولي لنا هنا جذر 3، لأن جوج خرجنا هنا عملنا بها على 2 هادي. إذا هنا غادي نختزلو بالاثنان، شنو غتبقى لنا؟ تساوي 2 زائد جذر 3. الآن المعادلة سي،
إذا عندنا هنا جوج إكس ناقص واحد على 3 تساوي إكس ناقص واحد على 2. إذا هنا غادي نحاولوا نديروا جداء الطرفين يساوي جداء الوسطين. إذا هنا سي أو عفوا غنديروا هذه في هذه تساوي هذه في هذه، يعني أن جوج عامل جوج إكس ناقص واحد تساوي 3 عامل إكس ناقص واحد. وغادي نشرو طبعا جوج في جوج إكس هي 4 إكس، جوج في ناقص واحد هي ناقص جوج تساوي 3 في إكس هي 3 إكس، 3 في ناقص واحد هي ناقص 3. وهنا غادي هاد 3 إكس نجيبوها للطرف الآخر تولي عندنا هنا 4 إكس ناقص 3 إكس. إذا هاد 3 إكس تولي هنا ناقص 3 إكس تساوي ناقص 3، هاد ناقص جوج غتولي الجهة الأخرى تولي زائد جوج. فوالا 4 إكس ناقص 3 إكس هي إكس كم تساوي ناقص 3 زائد 2 هي ناقص 1. وهذا هو حل المعادلة سي. الآن السؤال الثاني l'exercice ou la question 2. Alors la question 2, vérifiez que pour tout nombre réel x plus 1 au carré moins 9 égale x carré plus 2x moins 8. إذا هنا باش نبينوا هاد التساوي ديال هاد جوج عبارات فقط غادي نشرو هذه. إذا هاد المتطابقة الهامة غادي نشروها هنا. إذا x زائد واحد كل أو كاري تساوي x مربع زائد 2 في x في واحد زائد واحد مربع. إذا x مربع زائد 2 x زائد واحد، وهنا هاد ناقص 9 إذا ها هي ناقص 9 تساوي إذا x مربع زائد 2 x، وهنا هاد واحد ناقص 9 هي ناقص 8. إذا وهذا هو المطلوب هنا. إذا x مربع زائد 2 x ناقص 8. إذا هكا غادي نكونوا بينا المتساوية اللي عندنا في سؤال A. الآن سؤال B x مربع أو حل المعادلة résoudre l'équation x carré plus 2x moins 8 égale 0. إذا غنحلوا المعادلة x مربع زائد 2x ناقص 8 يساوي 0. حنا كنا بينا بأن x زائد 1 مربع ناقص 9 كتساوي x مربع زائد 2x ناقص 8 هي هذه. إذا هاد العبارة هذه راه هي هذه. دونك يمكن نعوضوا هاد x مربع زائد 2x ناقص 8 بهاد العبارة هذه. إذا غتولي عندنا دونك اون هذه دونك x plus 1 au carré moins 9 égale 0. إذا عوضت هاد العبارة هذه بهذه. علاش؟ لأن بيناها كتساويها. إذا هذه كتساوي هذه دونك نعوضوها بهذه تساوي 0. دونك إذا هذه راه متطابقة هامة على شكل A مربع ناقص B مربع. هاد 9 هادي راه هي 3 مربع. إذا غتولي عندنا هنا x plus 1 au carré moins 3 au carré تساوي لنا 0. دونك هنا هي x plus 1 إذا A مربع ناقص B مربع هذه متطابقة هامة اللي كتساوي لنا A ناقص B عامل A زائد B. إذا x زائد 1 ناقص 3 عامل x زائد 1 زائد 3. بحال هذا هو A وهذا هو B. إذا هذا A مربع ناقص B مربع هي A ناقص B عامل A زائد B. إذا هنايا x زائد 1 ناقص 3 عامل x زائد 1 زائد 3 تساوي 0. إذا x زائد 1 ناقص 3 1 ناقص 3 هي ناقص 2. إذا هذه هي x ناقص 2 عامل x زائد 1 زائد 3 يعني x زائد 4. x زائد 4 يساوي 0. وهذه كتعني أن x ناقص 2 يساوي 0 أو x زائد 4 يساوي 0. دونك x moins 2 égale 0 ou x plus 4 égale 0. Donc x égale 2. إذا x ناقص 2 يساوي 0 يعني x يساوي 2. هاد ناقص 2 تولي للطرف الآخر تولي زائد 2. Donc ou x égale moins 4. Donc هادو هما les solutions de l'équation. Alors maintenant la question 3. On considère l'inéquation 1, 3x plus 5 inférieur ou égal à 3 plus 5x. Le nombre moins 2
est-il solution de l'inéquation 1. Justifiez votre réponse. إذا هنا المطلوب منا في هذا السؤال A هو هل ناقص 2 حل بالنسبة لهذه المتراجحة. إذا هنايا غادي نفترضوا بأن ناقص 2 حل للمتراجحة، وغادي نعوضوا x بناقص 2، وغادي نشوفوا واش غادي نلقاو العبارة صحيحة أم غادي نلقاو شي تناقض. إذا لقينا العبارة صحيحة هذا يعني أن الافتراض ديالنا صحيح، يعني أن موان 2 فعلا سوليوشن. إذا لقينا شي تناقض، يعني لقينا شي عبارة خاطئة، هذا يعني أن الافتراض ديالنا خطأ، وبالتالي موان 2 غتكون ماشي حل. إذا supposons que moins 2 est solution de l'inéquation. C'est-à-dire l'inéquation 1. De l'inéquation 1. Donc, 3 fois moins 2, moins 2, plus 5, inférieur ou égal à 3 plus 5 fois moins 2. عوضنا x moins 2 هنا وهنا. Donc 3 fois moins 2 c'est moins 6. Moins 6 plus 5 inférieur ou égal à 3 plus 5 fois moins 2 هي moins 10. 3 plus moins 10. إذا هنا ناقص 6 زائد 5 هي ناقص 1 صغر من أو تساوي 3 زائد ناقص 10 اللي هي ناقص 7. يعني أن ناقص 1 صغر من ناقص 7، وهذا غير صحيح. ناقص 1 ليس أصغر من ناقص 7، إذا هو أكبر من ناقص 7. دونك هنا impossible. Alors moins 2 n'est pas solution de l'inéquation. De l'inéquation 1. Voilà. Donc هنا ناقص 2 ليست حل لهذه المتراجحة. إذا هنا السؤال B résoudre l'inéquation 1. إذا هنا غادي نحلو المتراجحة. Alors 3x plus 5 inférieur ou égal à 3 plus 5x. إذا هنا 3x نخليوها هنا. هاد زائد 5x تولي للطرف الآخر تولي ناقص 5x أصغر من أو تساوي. إذا هنا هاد 3 وهنا هاد 5 تولي للطرف الآخر تولي ناقص 5. 3x moins 5x هي moins 2x. Moins 2x inférieur ou égal à 3 moins 5 اللي هي moins 2. فوالا. إذا هنا عندنا واحد العدد سالب هنا في معامل ل x. إذا غادي نقسمو عليه، وإلا قسمنا على عدد سالب غادي نقلبو الترتيب، يعني كيولي عندنا moins 2x sur moins 2 supérieur ou égal à moins 2 sur moins 2. إذا قسمنا على moins 2 هنا وهنا قلبنا الترتيب. إلا ضربنا أو قسمنا في عدد سالب كنقلبو الترتيب. فوالا. دونك هنا moins 2 غتختزل مع moins 2 غتبقى لنا x. Donc x supérieur ou égal à moins 2 sur moins 2 ça veut dire 1. Alors x supérieur ou égal à 1. إذا الحل ديال هاد المتراجحة هو الأعداد اللي هي أكبر من 1. Donc les solutions de l'inéquation sont tous les nombres supérieurs ou égal à 1. إذا الحل ديال المتراجحة هو جميع الأعداد اللي هي أكبر من 1. وهنا غادي يبان لنا بأن العدد ناقص 2 هو فعلا ليس حل، لأن ناقص 2 ليس أكبر من 1. إذا الحلول هي الأعداد اللي هي أكبر من 1، مادام أن ناقص 2 هو سالب يعني صغر من 0، وبالتالي ليس حل لهذه
المتراجحة. إذا هنا تأكدنا من الإجابة اللي درنا في السؤال A. Alors maintenant, la question 4. Ahmed a 15 ans et son père a 42 ans. Après combien d'années l'âge du père sera le double de l'âge du fils؟ يعني أحمد عنده 15 سنة وأبوه عنده 42 سنة. بعد كم من سنة سيصير عمر الأب ضعف عمر الابن؟ لو دوبل هو الضعف، يعني جوج مرات العمر ديال الابن. الوغ هنا غادي نفترضوا بأن x هو لو نومبر d'années après lequel l'âge du père sera le double de l'âge du fils. يعني x افترضنا هو عدد السنوات اللي بعد منها غادي يصير العمر ديال الأب كيساوي ضعف عمر الابن. الوغ l'âge après x ans، يعني بعد x سنة l'âge du père sera 42 plus x. يعني من بعد x سنة الأب كان عنده 42 غيولي عنده 42 زائد داك x زائد x. بنفس الطريقة après x ans l'âge du fils sera شحال كان العمر ديالو؟ كان عنده 15، دونك غتولي 15 زائد x avec l'âge du père اللي هي 42 plus x égale 2 fois l'âge du fils اللي هو 15 زائد x. يعني العمر ديال الأب غيكون جوج مرات العمر ديال الابن. هنا غادي نشرو. إذا عطينا هنا 42 زائد x تساوي جوج في 15 هي 30 زائد جوج في x اللي هي جوج x. إذا نجيبو هاد جوج x للطرف الآخر. هنا غتولي عندنا x moins 2x égale 30 moins 42. يعني x moins 2x هي moins x égale 30 moins 42 هي moins 12. Moins x égale moins 12, ça veut dire x égale moins 12 sur moins 1. Moins 12 sur moins 1, اللي هي 12. Voilà, donc x égale 12. Alors après x, اللي هو 12 سنة, après 12 ans, l'âge du père sera le double de l'âge du fils. هنا يمكننا نتأكدوا. إذا هنا لقينا العدد ديال السنوات هو 12، نتأكدوا. إذا إلا كان العمر ديال الابن 15 سنة، إلا زدنا عليه 12 غادي يولي عندنا 15 زائد 12 اللي هو 27. والأب عنده 42 سنة، إلا زدنا عليه 12 غتولي 54. و54 كتساوي فعلا 2 فوا 27، جوج في 27 اللي هو العمر ديال الابن. هنا نتأكد. Alors on vérifie, ou la vérification. Alors l'âge, alors après 12 ans, l'âge du père sera 42 plus 12 égale 54. Et l'âge du fils sera 15 plus 12 qui est égal à 27. Alors 54 égale 2 fois 27. Donc la solution est juste. Voilà. Alors x égale 12, c'est vrai.